تبارك الله إلهنا كل حين الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. المجد لك يا إلهنا ورجاءنا، المجد لك أيها الملك السماوي المعزي روح الحق الحاضر في كل مكان والمالئ الكل، كنز الصالحات ورازق الحياة، هلم واسكن فينا وطهرنا من كل دنس، وخلص أيها الصالح نفوسنا. يتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الجوهري أعطنا اليوم، واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير، لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. آمين. يا رب ارحم، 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 يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. آمين. هلموا لنسجد ونركع لملكنا وإلهنا، هلموا لنسجد ونركع للمسيح ملكنا وإلهنا، هلموا لنسجد ونركع للمسيح، هذا هو ملكنا وربنا وإلهنا. ثقلوا القلوب، لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب؟ فاعلموا أن الرب قد جعل صفيه عجبا، الرب يستمع لي إذا دعوت إليه. اغضبوا ولا تخطئوا، والذي تقولونه في قلوبكم تندموا عليه في مضاجعكم. اذبحوا ذبيحة الصدق وتوكلوا على الرب. كثيرون يقولون من يرينا الخيرات؟ قد ارتسم علينا نور وجهك يا رب، وأعطيت سرورا في قلبي. من ثمرة حنطتهم وخمرهم وزيتهم قد كثروا، فبالسلامة أرقد وأنام معا، لأنك أنت يا رب أسكنتني متوحدا على الرجاء. يا رب لا بغضبك توبخني ولا برجزك تؤدبني. ارحمني يا رب فإني ضعيف، اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا، وأنت يا رب فإلى متى؟ عد يا رب ونجي نفسي، خلصني من أجل رحمتك، فإنه ليس في الموت من يذكرك، وهل في الجحيم من يعترف لك؟ قد تعبت في تنهدي، أحم في كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي. تعكرت من الغيظ عيناي، عتقت في جميع أعدائي. ابعدوا عني يا جميع فاعلي الإثم، فإن الرب قد سمع صوت بكائي. سمع الرب تضرعي، الرب تقبل صلاتي. فليخزى ويضطرب جميع أعدائي، وليعودوا ويخزوا جدا سريعا. إلى متى يا رب تنساني إلى الانقضاء؟ حتى متى تصرف وجهك عني؟ إلى متى أضع الأفكار في نفسي والأوجاع في قلبي نهارا وليلا؟ إلى متى يترفع عدوي علي؟ انظر واستجب لي أيها الرب إلهي، أنر عيني لئلا أنام إلى الموت، لئلا يقول عدوي قد قويت عليه. الذين يحزنونني يبتهجون إذا زللت، أما أنا فعلى رحمتك توكلت. يبتهج قلبي بخلاصك، أسبح الرب المحسن إلي وأرتل لاسم الرب العلي. انظر واستجب لي أيها الرب إلهي، أنر عيني لئلا أنام إلى الموت، لئلا يقول عدوي قد قويت عليه. المجد للآب والابن.
الابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. هللويا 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 المجد لك يا الله. هللويا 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 المجد لك يا الله. هللويا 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 المجد لك يا الله. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. إليك يا رب رفعت نفسي، إلهي عليك توكلت فلا أخزى إلى الأبد، ولا يتضاحك علي أعدائي، فإن جميع الذين يرجونك لا يخزون. ليخزى الأثمة باطلا، عرفني يا رب طرقك وسبلك، علمني، اهدني إلى حقك وعلمني، فإنك أنت إلهي ومخلصي، وإياك رجوت النهار كله. اذكر رأفاتك يا رب ومراحمك، فإنها منذ الأزل هي. خطايا شبابي وجهلي لا تذكرها، لكن على حسب رحمتك أذكرني أنت من أجل صلاحك يا رب. الرب صالح ومستقيم، لذلك يضع ناموسا للخاطئين في الطريق، يهدي الودعاء بالحكم، يعلم الودعين طرقه. كل طرق الرب رحمة وحق للذين يلتمسون عهده وشهاداته. من أجل اسمك اغفر خطيئتي فإنها كثيرة. من هو الإنسان الذي يخاف الرب؟ يضع له ناموسا في الطريق الذي اختاره. نفسه في الخيرات تسكن ونسله يرث الأرض. الرب عز لأتقيائه ولهم يعلن عهده. عيناي إلى الرب في كل حين، لأنه يجتذب من الفخير رجلي. انظر إلي وارحمني، فإني وحيد وفقير أنا. أحزان قلبي قد كثرت، فأخرجني من شدائدي. انظر إلى تواضعي وتعبي واغفر جميع خطاياي. انظر إلى أعدائي، فإنهم قد كثروا وغضة جور أبغضوني. احفظ نفسي ونجني، لا أخزى، فإني عليك توكلت. الودعاء والمستقيمون لصقوا بي، لأني إياك رجوت يا رب. أنقذ يا الله إسرائيل من كل أحزانه. عليك يا رب توكلت فلا أخزى إلى الأبد. بعدلك نجني وأنقذني، أمل إلي مسمعك وأنقذني سريعا. كن لي إلها عاضدا وبيت ملجأ لتخلصني، فإنك أنت عزي وملجئي، ولأجل اسمك تهديني وتعولني. تخرجني من هذا الفخ الذي أخفوه لي، لأنك أنت يا رب ناصري. في يديك أستودع روحي، ولقد افتديتني أيها الرب إله الحق. إنك أبغضت الذين يحفظون الأباطيل الكاذبة، وأنا على الرب توكلت. أفرح وأبتهج برحمتك، لأنك نظرت إلى تواضعي وخلصت من الشدائد نفسي، ولم تحبسني في أيدي الأعداء، بل أقمت في السعة رجلي. ارحمني يا رب، فإني حزين وقد اضطربت بالغيظ عيناي ونفسي وبطني، لأن حياتي قد فنيت بالأوجاع وأعوامي بالتنهد. ضعفت بالمسكنة قوتي واضطربت عظامي. صرت عارا عند جميع أعدائي ولجيراني جدا وفزعا لمعارفي. والذين رأوني هربوا عني خارجا. نصيت مثل الميت من القلب، وأصبحت كإناء هالك، لأني سمعت مذمة من كثيرين يسكنون حولي. وفي مؤامرتهم علي جميعا عزموا على أخذ نفسي. وأنا عليك يا رب توكلت، قلت إنك إلهي وفي يديك آجالي. أنقذني من أيدي أعدائي ومن الذين يضطهدونني. أظهر وجهك على عبدك وخلصني برحمتك يا رب، لا أخزى، فإني دعوتك. بل يخزى المنافقون ويهبطوا إلى الجحيم، والتصر خرساء الشفاه الغاشة المتكلمة على الصديق بالإثم والكبرياء والاحتقار. ما أعظم كثرة صلاحك يا رب الذي ادخرته للذين يتقونك، صنعته للمتكلين عليك تجاه بني البشر. إنك تسترهم في ستر وجهك من عربسة الناس، تظللهم في مظلة من مقاومة الألسنة. تبارك الرب، فإنه عجب رحمته في مدينة حصينة. وأنا قلت في جزعي، إني قد ألقيت من أمام عينيك، فلذلك سمعت صوت تضرعي إذ صرخت إليك. أحب الرب يا جميع أبراره، فإن الرب يبتغي الحق ويجازي الذين يعملون الكبرياء بإفراط. تشجعوا والتقوى قلوبكم يا جميع المتوكلين على الرب. الساكن في عون العلي في ستر إله السماء يسكن، يقول للرب هو ناصر ملجئي، هو إلهي فعليه أتوكل. لأنه ينقذك من فخ الصيادين ومن القول المضطرب، بمنكبيه يظللك وتحت أجنحته تلتجئ، بسلاح يحوط بك حقه. فلا تخشى من خوف ليلي ولا من سهم يطير في النهار، ولا من أمر يسلك في الظلمة، ولا من وقعة وشيطان نصف النهار. يسقط عن جانبيك ألوف وربوات عن يمينك، وأما إليك فلا يقتربون، بل تنظرهم بعينيك وتعاين مجازات الخطأ. لأنك أنت يا رب رجائي جعلت العلي ملجأك، لا يقترب إليك شر وضربة لا تدنو من مسكنك. لأنه يوصي ملائكته بك ليحفظوك في جميع طرقك، وعلى الأيدي يرفعونك لئلا تعثر بحجر رجلك. وعلى الأفعى وملك الحياة تطأ وتدوس الأسد والتنين، لأنه علي التكلف وأنجيه وأستره، لأنه عرف اسمي.
يصرخ إلي فأستجيب له، معه أنا في الحزن فأنقذه وأمجده، طول الأيام أملأه وأريه خلاصي. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان ولدهر الداهرين آمين. هللويا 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 المجد لك يا الله، هللويا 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 المجد لك يا الله، هللويا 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 المجد لك يا الله. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان ولدهر الداهرين آمين. من هو الله فاعلموا أيها الأمم وانهزموا لأن الله معنا. اسمعوا إلى قاسي الأرض لأن الله معنا. أيها الأقوياء انغلبوا لأن الله معنا. لأنكم وإن قويتم فستنغلبون أيضا. وأي رأي افتكرتم به يلاشيه الرب لأن الله معنا. وأي قول قلتموه لا يثبت فيكم لأن الله معنا. أما خوفكم فلا نتقيه ولا نتزعزع له لأن الله معنا. ورب إلهنا فهو الذي نقدسه ويكون لنا خوفا لأن الله معنا. وإن كنت عليه متوكلا كان هو لي تقديسا لأن الله معنا. فسأكون عليه معولا فأخلص به لأن الله معنا. هانذا والأولاد الذين أعطانيهم الله لأن الله معنا. إن الشعب السالك في الظلمة قد أبصر نورا عظيما لأن الله معنا. أيها السكان في بلد الموت وظلمته نور يشرق عليكم لأن الله معنا. لأنه قد ولد لنا صبيا وابنا أعطينا لأن الله معنا. وهو الذي رياسته على عاتقه لأن الله معنا. وسلامه ليس له حد لأن الله معنا. ويدعى اسمه رسول الرأي العظيم لأن الله معنا. مشيرا عجيبا إلها قويا مسلطا رئيس السلام لأن الله معنا. أبا الدهر الآتي لأن الله معنا. المجد للأب والابن والروح القدس لأن الله معنا. الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين لأن الله معنا. معنا هو الله فاعلموا أيها الأمم وانهزموا لأن الله معنا. إذ قد عبرت النهار أشكرك يا رب وأسألك أن تهب لي العشية مع الليلة بغير خطيئة يا مخلص وخلصني. المجد للآب والابن والروح القدس. إذ قد عبرت النهار أمجدك أيها السيد وأطلب منك يا مخلص أن تمنحني العشية مع الليلة غير مشككة وخلصني. الآن وكل أوان ولدهر الداهرين آمين. إذ قد عبرت النهار أسبحك يا قدوس وأطلب منك أن تهب لي العشية مع الليلة غير مغتالة يا مخلص وخلصني. إن طبيعة الشرغم غير المتجسدة
تمجدك بتسابيح عادمات السكوت. والسرافيم الكائنات ذوات الستات الأجنحة يعلونك بأصوات لا تفقه. وجنود الملائكة كلهم يسبحونك بتهليلات مثلثات التقديس. لأنك قبل الكل لم تزل أيها الآب، ولك ابنك نظيرك في عدم الابتداء. وبما أنك حامل روح الحياة المساوية لك في الكرامة، توضح أن الثالوث بلا انفصال. أيتها المأتون الكل قدسها أم الإله، ويا معيني الكلمة وخدامه. يا جميع مصافي الأنبياء والشهداء، بما أن لكم الحياة الخالدة، تشفعوا من أجل الكل بغير انقطاع، فإننا كلنا في شدائد وقع. حتى إذا نجونا من ضلالة الخبيث نصرخ بتسبيح الملائكة قائلين: قدوس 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 يا مثلث التقديس، يا رب ارحمنا وخلصنا. آمين. أؤمن بإله واحد، آب ضابط الكل، خالق السماء والأرض كل ما يرى وما لا يرى، وبرب واحد يسوع المسيح ابن الله الوحيد المولود من الآب قبل كل الدهور، نور من نور، إله حق من إله حق، مولودا غير مخلوق، مساوي الآب في الجوهر، الذي به كان كل شيء، الذي من أجلنا نحن البشر ومن أجل خلاصنا نزل من السماء وتجسد من الروح القدس ومن مريم العذراء وتأنس، وصلب عنا على عهد بيلاطس القبطي، وتألم وقبر، وقام في اليوم الثالث على ما في الكتب، وصعد إلى السماء وجلس عن يمين الآب، وأيضا يأتي بمجد ليدين الأحياء والأموات، الذي لا فناء لملكه، وبالروح القدس الرب المحيي المنبثق من الآب، الذي هو مع الآب والابن مسجود له ومجد، الناطق بالأنبياء، وبكنيسة واحدة جامعة مقدسة رسولية، وأعترف معمودية واحدة لمغفرة الخطايا، وأترجى قيامة الموتى والحياة في الدهر الآتي. آمين. أيتها السيدة الكل قدسها والدة لنا، تشفعي بنا نحن الخطايا. أيتها السيدة الكل قدسها والدة الإله، تشفعي بنا نحن الخطايا. أيتها السيدة الكل قدسها والدة الإله، جميع قوات الملائكة السماويين ورؤساء الملائكة القديسين، تشفعوا بنا نحن الخطايا. جميع قوات الملائكة السماويين ورؤساء الملائكة القديسين، تشفعوا بنا نحن الخطايا. أيها القديس يوحنا النبي السابق والصابغ ربنا يسوع المسيح، تشفع بنا نحن الخطايا. أيها القديس يوحنا النبي السابق والصابغ ربنا يسوع المسيح، تشفع بنا نحن الخطايا. أيها القديسون المشرفون الرسل والأنبياء والشهداء
وجميع القديسين تشفعوا بنا نحن الخطأ. أيها القديسون المشرفون الرسل والأنبياء والشهداء وجميع القديسين تشفعوا بنا نحن الخطأ. يا بال الأبرار المتوشحين بالله الرواة ومعلم المسكونة تشفعوا بنا نحن الخطأ. يا أبانا الأبرار المتوشحين بالله الرواة ومعلم المسكونة تشفعوا بنا نحن الخطأ. يا قوة الصليب الكريم المحيي الإلهية غير المقهورة التي لا تدرك لا تخذلنا نحن الخطأ. يا قوة الصليب الكريم المحيي الإلهية غير المقهورة التي لا تدرك لا تخذلنا نحن الخطأ. يا الله اغفر لنا نحن الخطأ. يا الله اغفر لنا نحن الخطأ. يا الله اغفر لنا نحن الخطأ وارحمنا. يا رب أنت تعرف عدم رقاد أعداء الذين لا يرون وضعف جسد الشقي قد علمته يا خالقي، فلذلك استودع روحي في يديك فاسترني بأجنحة صلاحك لئلا أنام إلى الوفاة، وأنر عيني العقليتين بتنعم أقوالك الإلهية، وانهضني في وقت موافق إلى تمجيدك بما أنك صالح ومحب للبشر. انظر إلي وارحمني. يا رب إن مداينتك لمرهوبة، إذ يكون الملائكة واقفين والناس محشورين، والكتب تفتح والأعمال تكتشف والأفكار تستفحص، فأية مداينة تكون مداينتي أنا المضبوطة بالخطايا؟ من يطفئ لهيب النار عني؟ من يضئ ظلمتي إن لم ترحمني أنت يا رب بما أنك محب للبشر؟ المجد للآب والابن والروح القدوس. دموعا أعطني يا الله كما أعطيت قديما المرأة الخاطئة، واجعلني مستحقا أن أبل قدميك اللتين أعتقتاني من طريق الضلالة، وأقدم لك طيبا ذكي الرائحة، عيشة نقية مقتناة بالتوبة، حتى أسمع أنا أيضا صوتك الحسن، إيمانك خلصك، امضي بسلام. الآن وكل آوان وعلى دهر الداهرين، آمين. يا والدة الإله، إذ قد حويت الثقة بك التي لا تخذل فسأخلص، وإذ أحرزت نصرتك يا كلية الطهارة فلا أخشى، فأطرد أعدائي وأهزمهم متخذاً سترك وحده كالدرع، وأهتف إليك متضرعاً إلى معونتك الكلية اقتدارها، فخلصيني أيتها السيدة بشفاعاتك، وانهضيني من النوم المظلم إلى تمجيدك بقوة ابن الله المتجسد منك. يا رب ارحم، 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 يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين، آمين. يا من هي أكرم من الشيروبيم وأرفع مجدا بغير قياس من السرافيم، التي بغير فساد ولدت كلمة الله حقا، إنك والد إله ياكن وعظم، باسم الرب بارك يا أب. صلوات يا بين القديسين، أيها الرب يسوع المسيح إلهنا ارحمنا وخلصنا. يا رب يا رب، يا من أنقذتنا من كل سهم يطير في النهار، نجينا من كل أمر يسلك في الظلمة، وتقبل رفع أيدينا ذبيحة مسائية، وأهلنا أن نجوز مسافة الليل بلا عيب غير مجربين من المساوئ، وأنقذنا من كل اضطراب وجزع يصير لنا من الشياطين. هب نفوسنا تخشعا وأفكارنا اهتماما للفحص بدينونتك العادلة المرهبة، سمر أجسادنا بخوفك، وامت أعضاءنا التي على الأرض لكي نكون مستنيرين في هدوء النوم أيضا بتأمل أحكامك،
أبعد عنا كل تخيل رديء وشهوة ضارة، وأقمنا في وقت الصلاة ثابتين في الإيمان وناجحين في وصاياك، بمسرة وصلاح ابنك الوحيد الذي أنت معه مبارك، ومع روحك الكلي قدسه الصالح والمحيي، الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. آمين. هلموا لنسجد ونركع لملكنا وإلهنا، هلموا لنسجد ونركع للمسيح ملكنا وإلهنا، هلموا لنسجد ونركع للمسيح، هذا هو ملكنا وربنا وإلهنا. ارحمني يا الله كعظيم رحمتك وكمثل كثرة رأفتك أمحو مآثمي، اغسلني كثيرا من إثمي ومن خطيئتي طهرني، فإني أنا عارف بإثمي وخطيئتي أمامي في كل حين. إليك وحدك أخطأت والشر قدامك صنعت، لكي تصدق في أقوالك وتغلب في محاكمتك. ها أنا ذا بالآثام حبل بي وبالخطايا ولدتني أمي، لأنك قد أحببت الحق وأوضحت لي غوامض حكمتك ومستوراتها. تنضحني بالزفة فأطهر، تغسلني فأبيض أكثر من الثلج، تسمعني بهجة وسرورا فتبتهج عظامي الذليلة. اصرف وجهك عن خطاياي وامحو كل مآثمي، قلبا نقيا اخلق في يا الله، وروحا مستقيما جدد في أحشائي. لا تطرحني من أمام وجهك، وروحك القدوس لا تنزعه مني. امنحني بهجة خلاصك وبروح رئاسيا أعضدني، فأعلم الأثم طرقك والكفر إليك يرجعون. أنقذني من الدماء يا الله إله خلاصي، فيبتهج لساني بعدلك. يا رب افتح شفتي فيخبر فمي بتسبيحتك، لأنك لو آثرت الذبيحة لكنت الآن أعطي، لكنك لا تسر بالمحرقات، فالذبيحة لله روح منصحق، القلب المتخشع والمتواضع لا يرذله الله. أصلح يا رب مسرتك صهيون، ولتبنى أسوار أورشليم، حينئذ تسر بذبيحة العدل قربانا ومحرقات، حينئذ يقربون على مذبحك العجول. يا رب استمع صلاتي وليبلغ إليك صراخي، لا تصرف وجهك عني في أي يوم أحزن، أمل إلي أذنك في أي يوم أدعوك، استجب لي سريعا، فإن أيامي قد فنيت كالدخان وعظامي اضطرمت كالوقود، ضمرت كالعشب ويبس قلبي لأني ذهلت عن أكلي خبزي، من صوت تنهدي لصق عظمي بلحمي، شابهت الغيهب البري وصرت مثل البومة في الخربة، سهرت وصرت كالعصفور المنفرد على السطح، النهار كله عيرني أعدائي والذين يمدحونني كانوا يتحالفون علي، لأني أكلت الرماد مثل الخبز وكنت أمزج شرابي بدموعي، من أمامي رجزك وغضبك فإنك رفعتني ثم طرحتني، ومالت أيامك الظل وأنا يبست كالعشب، وأنت يا رب إلى الأبد تدوم وذكرك إلى جيل فجيل، أنت تقوم فيترأف بصهيون لأنه وقت الرأفة عليها، لأن الوقت قد حضر، إن عبيدك قد سروا بحجارتها ويحنون إلى ترابها، وستخشى الأمم اسمك يا رب وكل ملوك الأرض مجدك، لأن الرب يبني صهيون ويظهر بمجده، قد نظر إلى صلاة المتواضعين ولم يرذل طلبتهم، فليكتب هذا إلى جيل آخر، والشعب الذي يخلق يسبح الرب، إنه قد تطلع من علو قدسه، الرب من السماء أشرف على الأرض، ليسمع تنهد المقيدين، ليحل بني المائتين، حتى يخبر في صهيون باسم الرب وبتسبيحته في أورشليم، عند اجتماع جموع الشعوب جميعا والملوك لكي يعبدوا الرب. أجابه في طريق قوته، أخبرني بقلة أيامي، لا تقبضني في نصف أيامي، فإن سنيك إلى جيل الأجيال، أنت يا رب في البدء أسست الأرض، والسماوات هي صنع يديك، هي تزول وأنت تبقى، وكلها تبلى كالثوب وتطويها كالرداء فتتغير، وأنت كما أنت وسنوك لن تفنى، أبناء عبيدك سيسكنون الأرض وذريتهم تستقيم إلى الدهر. أيها الرب الضابط الكل، إله آبائنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب ونسلهم الصديق، يا صانع السماء والأرض وكل عالمهما، يا من قيدت البحر بكلمة أمرك، يا من قفلت اللجة وختمتها باسمك المرهوب المجيد،
يا من يرهب الكل ويرتعد من وجه قدرته، لأن عظم جلال مجدك لا يحتمل، وسخطك بالوعيد على الخطأ لا قوام له، ورحمة موعدك لا تحصى ولا يستقصى أثرها، لأنك أنت الرب العلي المتحنن الطويل الأنات والجزيل الرحمة والتواب على مساوئ الناس. أنت يا رب على حسب كثرة صلاحك وعدت بالتوبة والغفران للمخطئين إليك، وبكثرة رأفتك حددت توبة للخطأة للخلاص. فأنت أيها الرب إله القوات لم تضع التوبة للصديقين لإبراهيم وإسحاق ويعقوب الذين لم يخطئوا إليك، بل وضعت التوبة لي أنا الخاطئ، فإني قد أخطأت أكثر من عدد رمل البحر. قد تكاثرت آثامي يا رب، قد تكاثرت آثامي، ولست أنا بأهل أن أتفرس وأنظر علو السماء من كثرة ظلمي، وأنا منحن بكثرة قيود الحديد لئلا أرفع رأسي، وليست لي راحة لأني أغضبت غضبك والشر قدامك صنعت، إذ لم أصنع مشيئتك ولا حفظت أوامرك. فالآن أحني ركبة قلبي مبتهلا إلى صلاحك. أخطأت يا رب أخطأت، وبآثامي أنا عارف، لكني أسألك متضرعا اغفر لي يا رب اغفر لي، ولا تهلكني بآثامي، ولا إلى الأبد تحقد علي حافظا علي شروري، ولا تسجني في أسافل الأرض، لأنك أنت هو الله إله التائبين، وفي توضح كل صلاحك، لأني أنا غير مستحق، فتخلصني على حسب كثرة رحمتك، وأسبحك كل حين جميع أيام حياتي، لأن إياك تسبح كل قوات السماوات، ولك المجد إلى دهر الداهرين. آمين. قدوس الله قدوس قوي قدوس الأجيال ترحمنا، قدوس الله قدوس قوي قدوس الأجيال ترحمنا، قدوس الله قدوس قوي قدوس الأجيال ترحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين. أيها الثالوث القدوس ارحمنا، يا رب اغفر خطايانا، يا سيد تجاوز عن سيئاتنا، يا قدوس اطلع واشفي امراضنا من اجل اسمك، يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. المجد للاب والابن والروح القدس، الان وكل اوان والى دهر الداهرين. امين. ابانا الذي في السماوات، يتقدس اسمك، لياتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الارض. خبزنا الجوهري أعطنا اليوم، واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير، لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الأب والابن والروح القدس، أنا وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين. ارحمنا يا رب ارحمنا لمتحيرون كل جواب، فضلوا نقدم ولا نحن الخطأ، أيها السيد فارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس، ارحمنا يا رب لأننا عليك اتكلنا، فلا تسخط علينا جدا ولا تذكر آثامنا، لكن انظر الآن بما أنك المتحنن وأنقذنا من أعدائنا، لأنك أنت إلهنا ونحن شعبك وكلنا صنع يديك، وباسمك ندعى الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين. افتحي لنا باب التحنن يا والدة الإله المباركة، فإننا باتكالنا عليك لا نخيب، وبك ننجو من كل الشدائد، لأنك أنت خلاص لجنس المسيح. يا رب ارحم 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 يا رب ارحم
يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان ولدهر الداهرين آمين. يا من هي أكرمنا الشربيم وارفع مجد من القياس من السرافيم التي بغير فساد ولدت كلمة الله حقا إنك والدة الله إياك نعظم باسم الربارك يا أب. صلاة يا بائل القديسين أيها الرب يسوع المسيح إلهنا ارحمنا وخلصنا. آمين. أيها السيد الإله الآب الضابط الكل والرب الابن الوحيد يسوع المسيح والروح القدس، أيها اللاهوت الواحد والقوة الواحدة، حمني أنا الخاطئ وبأحكام تعلم بها خلصني أنا عبدك غير المستحق، فإنك مبارك إلى دهر الداهرين. أمين. هلموا لنسجد ونركع لملكنا وإلهنا. هلموا لنسجد ونركع للمسيح ملكنا وإلهنا. هلموا لنسجد ونركع للمسيح هذا هو ملكنا وربنا وإلهنا. اللهم أصغي إلى معونتي يا رب وأسرع إلى إغاثتي، ليخزى ويخجل الذين يطلبون نفسي، ليرتد إلى الوراء ويخزى الذين يبتغون لي الشر، ليعد في الحين حين خازين القائلون لي نعمة نعمة، وليبتهج ويفرح بك جميع الذين يلتمسونك يا الله، وليقل في كل حين الذين يحبون خلاصك ليتعظم الرب. أما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني معيني ومنقذي أنت يا رب فلا تبطئ. يا رب استمع صلاتي وأنصت بحقك إلى طلبتي، استجب لي بعدلك ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك، فإنه لن يتزكى أمامك كل حي، لأن العدو قد اضطهد نفسي وأذل في الأرض حياتي، وأجلسني في الظلمات مثل الموتى منذ الدهر، وأضجر علي روحي واضطرب قلبي في داخلي. تذكرت الأيام القديمة هذثت في كل أعمالك وتأملت في صنائع يديك، بسطت يدي إليك ونفسي لك كأرض لا تمطر. أسرع فاستجب لي يا رب قد فنيت روحي، لا تصرف وجهك عني فأشابه الهابطين في الجب. اجعلني في الغداة مستمعا رحمتك فإني عليك توكلت، عرفني يا رب الطريق الذي أسلك فيه فإني إليك رفعت نفسي، أنقذني من أعدائي يا رب فإني قد لجأت إليك، علمني أن أعمل مرضاتك لأنك أنت إلهي، روحك الصالح يهديني في أرض مستقيمة، لأجل اسمك يا رب تحييني، بعدلك تخرج من الحزن نفسي وبرحمتك تستأصل أعدائي وتهلك جميع الذين يحزنون نفسي لأني أنا عبدك. المجد لله في العلا وعلى الأرض السلام وفي الناس المسرة، نسبحك نباركك نسجد لك نمجدك نشكرك لأجل عظيم جلال مجدك. أيها الرب الملك الإله السماوي الآب الضابط الكل، أيها الرب الابن الوحيد يسوع المسيح، ويا أيها الروح القدس، أيها الرب الإله يا حمل الله يا ابن الآب، يا رافع خطيئة العالم ارحمنا، يا رافع خطايا العالم تقبل تضرعنا أيها الجالس عن يمين الآب وارحمنا، لأنك أنت وحدك قدوس، أنت وحدك الرب يسوع المسيح في مجد الله الآب آمين. في كل يوم أباركك وأسبح اسمك إلى الأبد وإلى أبد الأبد. يا رب ملجأ كنت لنا في جيل وجيل، أنا قلت يا رب ارحمني واشفي نفسي لأني قد خطئت إليك، يا ربي إليك لجأت فعلمني أن أعمل رضاك، لأنك أنت هو إلهي، لأن من قبلك هي عين الحياة وبنورك نعاين النور، فابسط رحمتك على الذين يعرفونك. أهلنا يا رب أن نحفظ في هذه الليلة بغير خطيئة، مبارك أنت يا رب إله آبائنا ومسبح وممجد اسمك إلى الأبد آمين. لتكن يا رب رحمتك علينا كمثل اتكالنا عليك، مبارك أنت يا رب علمني وصاياك، مبارك أنت يا سيد فهمني حقوقك، مبارك أنت يا قدوس أنرني بعدلك. يا رب رحمتك إلى الأبد وعن أعمال يديك لا تعرض، لك ينبغي المديح بك يليق التسبيح لك يجب المجد، أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل آن وإلى دهر الداهرين آمين. في أحزان معين
سبح الله في قديسي سبحوه في فلك قوته. يا رب القوات كن معنا فإنه ليس لنا في الأحزان معين سواك. يا رب القوات ارحمنا. سبحوه على مقدرته، سبحوه بحسب كثرة عظمته. يا رب القوات كن معنا فإنه ليس لنا في الأحزان معين سبحوه بلحن البوق، سبحوه بالمزمار والقيثارة. سبحوه بالطبل والمصاف، سبحوه بالأوتار وآلات الطرب. يا رب القوات كن معنا الصنوش، سبحوه بصنوش التهليل كل نسمات فلتسبح الرب. يا رب القوات كن معنا سبح الله في قديسي سبحوه في فلك قوته. يا رب القوات كن معنا فإنه ليس لنا سواك. يا
القدوس يا رب لو لم يكن قديسوك شفعاء لنا وصلاحك متشفقا علينا فكيف كنا نتجاسر أن نسبحك يا مخلص يا من تباركه الملائكة بغير فتور فيا أيها العارف مكنونات القلوب اشفق على نفوسنا الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. كثيرا تكاثرت ذنوبي والدة الإله فإليك لجأت يا نقي طالبا الخلاص فافتقدي نفسي الضعيفة وتشفعي إلى ابنك وإلهنا أن يعطيني غفران المساوي التي فعلتها أيتها المباركة وحدك يا والدة الإله كلية القداسة لا تغبيني في سيدي حياتي ارحم يا رب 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 ارحم يا من في كل وقت وفي كل ساعة في السماء وعلى الأرض مسجود له وممجد المسيح الإله الطويل الأنات الكثير الرحمة الجزيل التحنن الذي يحب الصديقين ويرحم الخطأ الداعي الكل إلى الخلاص بموعد الخيرات المنتظرة أنت يا رب تقبل منا في هذه الساعة طلباتنا وسهل حياتنا إلى العمل بوصاياك قدس أرواحنا طهر أجسادنا قوم أفكارنا نقي نياتنا نجنا من كل حزن وشر ووجع حطنا بملائكتك القديسين حتى إذا كنا بمعسكرهم محفوظين ومرشدين نصل إلى اتحاد الإيمان وإلى معرفة مجدك الذي لا يدنى منه فإنك مبارك إلى دهر الداهرين آمين يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين يا من هي أكرم من الشروبيم وأرفع مجدا بغير قياس من السرافيم التي بغير فساد ولدت كلمة الله حقا إنك والدة الإله إياك نعظم باسم الرب بارك يا أب ليترأفي الله علينا ويباركنا وليضئ بوجهه علينا ويرحمنا أيها الرب وسيد حياتي أعتقني من روحي البطالة والفضول وحب الرئاسة والكلام البطال وأنعم علي أنا عبدك الخاطئ بروح العفة واتضاع الفكر والصبر والمحبة نعم يا ملكي وإلهي هب لي أن أعرف ذنوبي وعيوبي وألا أدين إخوتي فإنك مبارك إلى الأبد آمين يا رب ارحم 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 أيتها الفائق قدسها والدة الإله خلصينا
أيتها السيدة الطاهرة العذراء النقية، عروس الله العديمة العيب البريئة من الأدناس، يا من بمولدك المعجز اتحد كلمة الله بالبشر وطبيعة جنسنا المقصات أقرنتها مع السماويين، يا رجاء من ليس لهم رجاء سواك وحدك، يا من هي معونة للمحاربين ونصرة مستعدة للمسارعين إليها، يا ملجأ كل المسيحيين، لا ترذليني أنا الخاطئ الأثيم متدنس بقبيح الأفكار والأقوال والأفعال بجملة ذاتي، والصائر بالعزم الخامل عبدا للذات العمر، لكن بما أنك أم للإله المحب البشر تحنني بتعطف علي أنا المفرط الخاطئ، وتقبلي من شفتي الدنيستين ما أقدمه إليك من الابتهال، وبالدالة الوالدية التي لك نحو ابنك ربنا وسيدنا تهلي إليه لكي يفتح لي جوانح محبته للبشر وتحننه وصلاحه، ويتجاوز عن هفواتي التي تفوق الإحصاء، ويردني إلى التوبة ويجعلني وصاياه فاعلا مختبرا، واحضري عندي دائما أيتها الرحيمة الشفوقة الوالدة الصلاح. أما في هذا العمر الحاضر فبحرارة الشفاعة والمعونة امنعي عني طوارق المعاندين الرديئة وأرشديني إلى الخلاص، وأما في وقت خروج نفسي الشقية فتداركيني من حولي، ولقتام مناظر الجن الأشرار اقصي عني بعيدا، وأما في يوم الدينونة الرهيب فنجني من العقوبات المؤبدة، وأوضحيني وارثا لشرف مجد ابنك وإلهنا الغامض وصفه الذي أفوز به بواسطتك ونصرتك أيتها الفائقة القداسة والدة الإله سيدتي، بنعمة ورأفات ابنك الوحيد ربنا وإلهنا مخلصنا يسوع المسيح محبته البشر الذي يليق به كل مجد وإكرام وسجود مع أبيه الذي لا بداءة له وروحه الكلي قدسه الصالح والمحيي الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. وأعطنا أيها السيد إذ نحن منطلقون إلى النوم راحة النفس والجسد، واحفظنا من رقاد الخطيئة المدلهم ومن كل التذاذ شهوات الظلام الليلية، سكن جماح الأهواء، أطفئ سهام الشرير المحمات الثائرة علينا بغش، بطل شغب أجسادنا، وارقد كل معقولنا الأرضي الهيولاني، وامنحنا يا الله عقلا ساهرا وفكرا طاهرا وقلبا مستيقظا ونوما خفيفا معتقا من كل تخيل شيطاني، وأنهضنا في وقت الصلاة ثابتين في وصاياك ومالكين على الدوام في ذواتنا ذكر أحكامك، وهب لنا أقوال تماجدك طول الليل لنسبح ونبارك ونمجد اسمك الكلي الإكرام والعظيم الجلال، أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. آمين. أيتها المجيدة المباركة والدة الإله سيدتي، قدمي صلاتنا إلى ابنك وإلهنا متوسلة إليه لكي يخلص بك نفوسنا، الآب رجائي والابن ملجأي والروح القدس وقائي، أيها الثالوث القدوس المجد لك، عليك وضعت كل رجائي يا والدة الإله، فاحفظيني تحت ستر وقايتك. السلام لجميعكم ولروحك، لنحني روسنا للرب. أيها السيد الجزيل الرحمة الرب يسوع المسيح إلهنا، بشفاعات سيدتنا الكلية الطهارة والإله الدائمة البتولية مريم، وبقدرة الصليب الكريم المحيي حامي هذه الكنيسة المقدسة، وبطلبات القوات السماوية المكرمة العادمة الأجساد، والنبي الكريم السابق المجيد يوحنا المعمدان، والقديسين المشرفين الرسل الجديرين بكل مديح، والقديسين المجيدين الشهداء المتألقين بالظفر، وآبائنا الأبرار المتوشحين بالله، والقديسين صديقان يواكيم وحن جدي المسيح الإله، مع القديسات أغابي وإيريني وشيونيا البتولات الشهيدات الذين نقيم تذكارهم اليوم، وجميع قديسيك اجعل طلباتنا مقبولة. آمين. هبنا غفران زلاتنا، استرنا بستر جناحيك، واطرد عنا كل عدو ومحارب، وامنح السلام لحياتنا يا رب، وارحمنا وارحم عالمك وخلص نفوسنا بما أنك محب للبشر. اغفروا لي أخوتي أنا الخاطئ، لنصلي من أجل سلام العالم، يا رب من أجل أبينا وبطريركنا يوحنا، يا رب
من أجل حكامنا ومؤازرتهم في كل عمل صالح، من أجل الغائبين عنا من آبائنا وإخوتنا، من أجل الذين يخدموننا والذين يرحموننا، من أجل الذين يحبون والذين يبغضون، من أجل الذين أوصونا نحن غير المستحقين أن نصلي من أجلهم، من أجل نجاة الأسرى وخلاصهم، من أجل المسافرين برا وبحرا وجوا، من أجل المطروحين في الأمراض، لنصلي أيضا من أجل خصب الأرض بالثمار، ومن أجل الذين عمروا هذه الكنيسة المقدسة وجميع السابق رقادهم من آبائنا وإخوتنا الأرثوذكسيين الموضوعين هاهنا وفي كل مكان، فلنقل من أجلهم يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. ونحن أيضا ارحمنا وخلصنا من أنك صالح محب للبشر. اغفر يا رب للذين يبغضوننا والذين يظلموننا، وعامل بالخير الذين يعملون الخير، وامنح إخوتنا والمختصين بنا كل ما يسألونه للخلاص وحياة أبدية، وتعهد الذين في الأمراض وامنحهم الشفاء، دبر المسافرين في البحر والجو، ورافق الذين في البر، أيد عبيدك المؤمنين ونجهم من جميع الضيقات، وامنح الذين يخدموننا ويرحموننا غفران الخطايا. رب الأطفال، هذب الأحداث، شدد الشيوخ، عز المحرومين، اجمع المتفرقين، اعتني بالأرامل، اعضد اليتامى، اشفي المرضى، اذكر يا رب إخوتنا المأسورين والذين في أي حزن وشدة وضيق، وجميع المفتقرين إلى تحننك العظيم. اذكر يا رب الذين يقدمون الأثمار والذين يصنعون الإحسان في كنائسك المقدسة، وهبهم كل ما يسألونه للخلاص وحياة أبدية. وأما الذين أوصونا نحن غير المستحقين أن نصلي من أجلهم، فارحمهم بعظيم رحمتك. اذكر يا رب الذين سبق رقادهم من آبائنا وإخوتنا، وارحمهم حيث يشرق نور وجهك. اذكرنا يا رب نحن أيضا عبيدك الخطأ الأذلاء غير المستحقين، واهدنا في سبيل وصاياك بشفاعة أمك الكلية الطهارة سيدتنا والإله الدائمة البتولية مريم وجميع قديسيك. فإنك مبارك إلى دهر الداهرين. إلهنا ارحمنا وخلصنا. مساكم مبارك، نشوفكم بكرة إن شاء الله.